ماما حكروني قالوا غي افريكان لي في اللعب دروكا غادي يبان فهمونيش لا سدو البيبان جايب روحي قانا باللي كان طبقات لي السلام عليكم. اليوم غادي ندير ان شاء الله توتوريال ديال ستورمي افريكان بلا مونتاج ان شاء الله ياك هادشي اللي يلا. شي اضافه تاعنا نزيدها. المهم عندنا في الاول عندكم فري ستايل حتى فاش كيقول الدراري عاد كتبدا الكوري ديالنا. كنبداو بستيب بلا غوش لور و مان دوات لور بوم كنرجعو عندنا 5 6 7 8 بوم بوم. دابا عندنا اليمنيه طالون كنرجعو وكنجيب لي طريق شويه عندنا بوم اي بوم من الاول 5 بوم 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 مرة أخرى 5 6 7 8 بوم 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 بوم. ياس خليكم هنا من هنا غادي نكروازي باليمين. ياس وغادي نجيب اليسريان. ياس من الأول 5 6 7 8 عندنا بوم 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 خواز جيب. ياس من هنا خليكم هنا نزيد قدام خليكم هنا من هنا عندي جوج مرات اليمينيه كتجي 1 2 ياس 5 6 7 8 1 2 ياس باليدين عندنا اليمينيه كدور كنديرو 1 2 ياس من الاول 5 6 7 8 عندنا بوم بوم با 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 بوم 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 بوم. ياس مرة أخرى 5 6 7 8 بوم بوم تا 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 توت توت. ياس من هنا نسيت شنو كاين من بعد. وقيلا هادي شنو عندنا من بعد؟ شنو عندنا من بعد؟ صافي تفكرت صافي. عندنا تا تا هنا عندنا سام غنمشي اليمنية وغادي نجيب عندها اليسرية غنمشي عاوتاني باليسرية ونجيب اليمنية. اوكي عندنا 5 6 7 8 1 2 1 2 ايزي 5 6 7 8 اي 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 اي. عندنا باليدين بحال كنشد شي حاجة كنجيب عندي كنشد عاوتاني وكنجيب عندي. ياك من الأول 5 6 7 8 با با بو بو با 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 ايكو ايكو با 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 با. برافو. اوكي 5 6 7 8 بوم بوم كا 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 بوم كا با بوم كا بوم كا. ها دونك اذا من هنا عندي يلا جيت انا باليمية غنعاود نخرج باليمية تافع وجهي ودي اليمية هنا. دونك من هنا عندي ايه وكنرجع 5 6 7 غنبداو غنعاودو من هنا 5 6 7 8 با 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 5 6 7 8 با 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 با. ياس فتحة شوية هنا انا مزيان صافي مزيان. من هنا درنا با. دابا ما غنرجعش عادي غنرجع وغنجليس جليس الآن 5 6 7 8 عندنا بوم بوم بوم. ياس 5 6 7 8 بوم بوم بوم. ياس نعاودو من الأول ونكملو 5 6 7 8 عندنا با با دو دو تا إيك إيكا إيدو تا إي سيراج سيراجي إي ها ها. ياس هنا عندي شاسي بوم. ياس هنا عندي بوم صافي 5 6 7 8 عندي بوم وهنا
شدينا كيتحلوا كيكونوا هنا كنمشيو بوم بوم ياك هنا عندي الرجلين بوم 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 واقع يس اجي 5 6 7 8 ماما بوم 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 يس غنزيدو دابا ديطاي صغيور هو غنديرو ماما اون فوا غادي نحط هاد الرجل هنا كتف ديالي اليمني خاصو يولي يطلع خاصو يولي معندكش ياك 5 6 7 8 ماما رجع كتفك وعاد كمل خليه كيبقى اللور 5 6 7 8 ماما اي ياك دونك عندنا من ماما 5 6 7 8 ماما عوج هنايا نيشان مع كنجيب رجلي هنا نيشان بوارا ياس 5 6 7 8 ماما بوم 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 نكملو هنا عندنا افريكان هنا نيشان مع كنهز هذا الرجل عندي بوم بوم نديروها من بوارا عندنا بوم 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 يس 5 6 7 8 بوم بوم كاكا كنزيد 5 6 7 8 بوم بوم كاكا بوم بوم يس 5 6 7 8 كاكا بوم بوم هنا عندي ايزي بوم بوم غير دومي بوانت وكنرجع يدير عندي بوم بوم شويه من هنا 5 6 7 8 بوم بوم كاكا بوم بوم اي كا ايزي من هنا عندي اي بوم اي بوم بوم اي بوم ايزي ونزيد عليها غير يدي اي بوم اي يس 5 6 7 8 اي بوم اي بوم من ها من هذه 5 6 7 8 افريكا بابا بوم بوم اي بوم اي بوم شنو بقات لينا؟ بقات لينا بوم اي بوم لا درنا اي بوم بقات لينا كا المهم درنا اي بوم هنا عندي نفسها غير جوج مرات ثاني كا اي كا يس 5 6 غير من هنا 5 6 7 8 اي بوم اي كا يس هنا درنا اي كا هنا عندي ركابي كنا نرسم بهم دوارات اف اف على حسب لي بارول لا كاين المهم على حسب لي بارول كاين اف يس بيدي كندير بها روحي اف ايوا ها روح هذيك ما عرفتش ما يكسر يا مرت المهم بلا انا عاود من هنا ونكمل 5 6 7 8 اي بوم اي بوم اي كا بوم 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 يس نعاودو غير من هنا ونكمل 5 6 7 8 عندنا اي بوم اي بوم هنا كدير اللي بغيتي كاين واحد السيلونس انا درت فيه بحال هكا فيديو ولكن انت دير اللي بغيتي انت دير اللي بغيتي انا درت غير بحال هكا المهم كيبان نديرو شي مره الموسيقى حتى لهنا ونكملو دابا غندخلو في الدوزيام بارت ياك شي علاش جبتو معايا 5 6 7 8 دراري بوم بوم كاكا تو تي تي بوم بوم تا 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 سير بو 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 ماما بو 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 كاكا تو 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 ايك ايكا ياك هنا من بعد ما درنا جوج مرات كنوقفو كديروا اللي بغيتو عندكم واقيلا فاجي دو طون هنا كنبداوش مع الموسيقى كنبداو مع لي بارول عندنا بوم بوم 5 6 7 8 بوم بوم كتشوف هادشي صدرنا كيشوف هادشي لا صدر صدرك 5 6 7 8 بوم بوم يس اليدين عندنا بوم عندنا بوم بوم 5 6 7 8 بوم بوم يس 5 6 7 8 بوم بوم
وكنرجع كنشوف في الجهه الاخرى. سير شوف ديالك. 8 بوم بوم لا كتشبه 5 6 7 8 بوم بوم. دابا غنرجع غنشوف في الجهه الاخرى. بوم بوم ما ندير والو. ياس غنعاود عاوتاني مره اخرى غندير بوم بوم. ثالث هنا غنرجع وغندير بوم بوم. ياس 5 من الاول 5 6 7 8 بوم بوم كا كا بوم بوم ايكا ايكا. ياس رجلين عندنا ايكا ايكا، باليدين عندنا ايكا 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 ايكا. ياس 5 6 7 8 با با بوم بوم با با اي بوم اي بوم. ياس هنا خليك هكا. هنا نيشان عندي برجلين بوم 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 بوم. ياس 5 6 7 8 بوم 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 بوم. ياس اليدين سالينا هنا ديريكتومون كندورهم وكنطلع هكا. اليدين بوحدهم عندي بوم كيبقى طالعين شويه. ياس 5 6 7 8 نديرو من هنا 5 6 7 8 بوم بوم كا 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 كا. ياس مرة أخرى ونكملو 5 6 7 8 بوم بوم كا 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 كا. هنا من هنا نيشان عندي غير بوم كنرجع 5 6 7 8 زيد رجع. ياس نكملو. هنا عندي جوج المرات في يدي عندي بوم بوم. عندي بوم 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 بوم. لا هادي خليها ما تجيبهاش. اي بوم بوم كتمشي 5 6 نديرو من هنا 5 6 7 8 عندنا بوم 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 بوم. دابا نزيدو رجلين عندنا كيديرو بوم بوم 6 5 6 7 8 بوم بوم. ياس دابا من هنا نجي من هنا يدي كدور كتجي وكدور كتمشي معاها كندير رجلي. انا هنا كندير بوم بوم. دابا غندير ندير بوم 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 بوم. ياس هاي هادي هنا ياس من هنا 5 6 7 8 بوم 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 بوم. هاكا كتدور اي 5 6 7 8 بوم بوم بوم. ياس خليك هنا. دابا غادي ندور وغادي نجيب هاد الجهة كتكون هنا كتولي بحال شي سيف. وندور وكنجيبها وغادي ندور حتى كنشوف الكاميرا من الجهة الأخرى كنعاود شوية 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 5 6 7 8 درنا بوم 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 بوم. دابا غادي ندور غادي ندور يديك عاوتاني الجهة الأخرى وتجيبها عندك وغادي تجي هنا. يس 5 6 7 8 بوم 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 با با بوم. رجع دور لا ترجع كتبقى هنا كتبقى لتحت وكندور عاد كتمشي هذاك. هنا ما عندناش ما كيطلعوش بجوج عندنا من هنا با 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 من هنا عندنا كترجع وكيطلع بوم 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 بوم. ياس غير من هنا من 5 6 7 8 بوم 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 بوم. رجع كا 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 بوم بوم. يس بالراس 5 6 نبقى معك 5 6 7 بوم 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 كا بوم. رجع بوم بوم كا كا بوم بوم. عطاش نكملو من هنا عندنا بوم بوم. هنا كتلعب شويه ويد كتسد بها عينيك
دام بابا وين كدير انا وين كدير انا وسالينا غنعاودو البارتي الاخر اخر مره بشويه باش نديرو بمنطقه واحد وسالي حشومة هذيك 5 6 7 8 ولا بوم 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 كا بوم دور كوكو كاكا بوم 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 يس الموسيقى ولا بلا موسيقى؟ هذه الموسيقى عاود من الأول يس بلا موسيقى شوف انا عاود لا زرف غادي نعاودو من الاول بشويه 5 6 7 8 دراري بوم كا بوم بوم كا بوم كا ايكو ايكو بوم تا تن تا تن تا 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 بوم تا تا بوم بوم كا كا بوم ايه ايه ايكا بوم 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 دراري بوم با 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 بوم كا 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 بوم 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 كا كا بوم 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 با بوم كا كا بوم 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 تا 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 واو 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 ديروا الموسيقى خويا دراري داروا الفلطة تبعوا البابي حدهم سمعوا الاورو تلاحوا بدو بيي اوكي سولتيني نقولك فابي الماغري قاعد ضربي في قلبي باقي ماما حقروني قالوا غي افريكان كيف اللي بدروكا غادي يبان ما همونيش لا سدو البيبان جايب روحي قانا باللي كان طرقت لي مرة في لي افريكا ولا الراب سولي مغرب لا باغي يتعرف شنو اللي خلى الدراري عمرو سفارة داما تسولت بابي سولي مجرب صدمو في البحر واخا عمر يجرب غما جايني الخطرة عمري دي مرة اشنو لي بالي لا صوفي دلاميف ما تكتيش ماليش بينا لو غنقولها ليك